النشرة القضائية. يعلن السيد رئيس المحكمة الابتدائية الدار البيضاء باللي السيدة سعيدة حيدر رفعات دعوى ضد زوجها طارق وحيد بن محمد. وكيخبر السيد رئيس المحكمة الابتدائية الخميسات. شنو المشكل اللي عندك؟ مشكل عندي، الراجل غايب عليا 23 عام هذا. راه خلات الدريه يلاه عنده شهرين في الكرش، دابا راه تيجري قدو قداش. كني العائلة ديالو فين كاينين؟ ما عرفتهمش انا فين كاينين. قلت لك فاش كانوا هما كانوا كاينين انا بني ملال. ملي مشى ولدهم صافي هزو تحول. اش باغا ديري دابا؟ بغيت ندير داك دعوه تاع الطلاق. باغا ديري الدعوة ديال الطلاق؟ واي، بغيت نسد براتي يا سيدي، ما بغيت عبراتي. 18 عام هادي وانايا في الدار تنقول هذا العام يرجع، هذا العام ما يرجعش، هذا العام. وخدمت وضربت تماره وضربت القهره وتقجفت وتعريت وتحفيت وجمعت واحد الفلوس وشريت واحد البقيعة وبنيتها. حتى قالوا لي الناس هاد الدار اللي بنيتي دابا راه غادي تموتي وغيجي يورثها الا ما طلقتيش. قالوا لك لا، مشينا عندهم قالوا لك لا. وعاوتاني قال لك ديري الشقاق. لا ماشي شقاق هذا. ايوا هو قال لي لا غيبه هذا، راه ماشي شقاق. قال لك غيبه، قال لك حنا اللي ما توصلش بالاستدعاء ما يمكنش حنا غادي نديرو. دايرين من الاذاعة ديال الراديو، خصني ندوز بالاذاعه ديال الراديو. شكون بغى يدوزني؟ ها هو لاله، احنا فضينا المسائل ديالنا. بارك الله فيك. ومنك ليهم دابا. علاش لطيفة بن شهري؟ واش هاد اليابان هاد الراجل كنت مجوجه بما ما عارفوش كنت مجوجه. والراجل ما عمرني شفتو، واش نزيد نتقلد؟ واخا جيتي عندي مرحبا بك، حتى هاد الشهادة ديال الزور ما نقدرش نشهد، ما نقدر نتحمل شي مسؤولية اللي ما كايناش، ما غاديش تنفعيني انت لهيه.